أكوستار سكرو درايفر، جسم خفيف الوزن وصغير الحجم. حزم دوران كبير جدا يأتي معه 10 رؤوس إضافية، مجهز أيضا بعصا للتمديد. سواء كان للاستخدام المنزلي أو للتفكيك والإصلاح، سيكون سهل جدا مع هذا المفك. كل ما هو عليك أن تقوم بنقرة واحدة للدوران للأمام أو للخلف، عملي جدا. شحن سريع عن طريق منفذ تايب سي، يحتوي على ضوء LED يساعدك على التفكيك الدقيق في الأماكن المظلمة.